واليوم الفيديو الثالث والسؤال الثالث من سلسلة الأسئلة الرمضانية، وبكل فيديو سؤال جديد ورابح جديد. وسؤالنا بالفيديو الماضي كان انه في اي عام فرض الصيام على المسلمين؟ ليكو هاي الفيديو. هلا انا حفتح من التعليقات ونقي واحد منكم مشان نربحهم اي شيء من منتجات يامن، تمام؟ ويلا خلينا نربح. 1 2 3. تن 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 تن. شهر شعبان. ليك هي اسمها لو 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 ما شاء الاسم. ليكو هذا شايفينه؟ المهم كاتبة في السنة الثانية للهجرة في شهر شعبان، صح؟ هي يا أخي فصفصته للجواب. إن شاء الله ألف مبروك يا لولو لولو لولو، هيك مسمية اسمها ما دخلني. المهم هلا بدنا نتواصل معها ونربحها أي شيء بتحبه من منتجات يامن، تمام؟ وسؤالنا اليوم، كم مرة ذكر شهر رمضان في القرآن الكريم؟ جاوبوني بالتعليقات مشان تربحوا أي شيء من منتجات يامن، تمام؟ ولا تنسوا تتابعوني. مع السلامة.